ويسعد درك الله. شعر راسي وقف على حيله، وبلشت الناس بالشارع يضحكوا. لا يصح عقد النكاح إلا بحضور شاهدين. مرة واحد نعم يعني كان هيك له كرسي، لا بأس بكرسي، يعني مو كبير كبير ولا صغير صغير. قال لي شيخ بده يتزوج السكرتيرة تبعه، فقال لي بس ما بدي شهود. قال له ما بيمشي الحال. شو ما بيمشي الحال؟ نعم والله خير الشاهدين. قلنا له كلمة حق أردت بها باطل. فعلا الله خير الشاهدين، بس العقد الشرعي بده ايش؟ 2 شهود. وهو كتبي كان كل كتبي عنده، يعني الكتب اللي انا مؤلفها هو شاريها. قال لي بتعرف انه ما لك طعمه لا انت ولا الكتب اللي مؤلفها؟ لا يعني هيك شو بدي اساوي؟ هيك طلع معي. قال لي ما تكتب باعجاز القران؟ قلت له انت بتصلي؟ قال لي يعني بصلي بقطش يعني، بس يعني قليل الصلاه قليله. قلنا له اضرب لك مثال بحياتك. قال لي نعم. مين ما هي؟ قلنا له المثل بحياتك مثل حكاية إنسان ماري بالطريق كان ممنوع التجول، قام شاف في ورقة حاطينها نعم إنه اللي بيتجول بعد الساعة 5 يقتل. وقف طلع ورقة وقلم وقعد يكتب إنه هي ورقة ممنوع التجول، كم اسم موصول فيها، كم لام قمرية فيها، كم لام شمسية فيها، كم حرف جر فيها. كان صار الساعة 5 مرقت الدورية أو وصوه قتلوه. هذا القرآن الكريم لحتى تعمل بموجبه، مو مشان تقعد تشوف. نعم انت شوف اعجازه ما في مشكلة، بس أهم شيء فيه انك تعمل بالشيء اللي الله سبحانه وتعالى أمرنا فيه. لا ينعقد النكاح إلا بحضور شاهدين حرين، عبيد لا، أو حر وحرتين عند أبي حنيفة. عند الإمام الشافعي لا، عند الإمام الشافعي بده 2 نعم الشهود 2 عاقلين. 2 مجانين ما بيصير يكونوا شهود، 2 منغولية ما بيصير يكونوا شهود. مرة كنت شاهد أنا في قضية في المحكمة، فبدي له للقاضي إنه يعني اللي كان منغولي، ما حبيت كلمة منغولي. قال لي اللي كان شو هو وينه شو اسمه؟ قلت له سيدي سيء التدبير قليل الفهم مختلط الكلام، إلا أنه لا يضرب ولا يشتم بخلاف المجنون. قال لي منغولي؟ قلت له تمام سيدي هذا هو. هنا هذا هو كريم يعرف. هنا فبالغين بده يكونوا بالغين، مو الصغار يعني عمره 10 سنين 11 سنة، هذا ما بيصح يكون شاهد في الزواج. مسلمين. مرة عم اكتب كتاب فقلنا له هاتوا الهويات، والله اعطاني هويته طلعت الاسم غير اسلامي. قلنا له يعني انت مو مسلم؟ قال لا. قلنا له ما بصح شهادتك لانه هذا امر ديني هذا، فطالما امر ديني بدنا 2 مسلمين يكونوا. يعني هلا المسلم يعني هلا مسلم يعني لك بالهوية ما كاتبين له مسلم، لقى بتطلع عليه بيسرق وبينهب وبيغش نعم وبيحلف يمين كذب ومحسوب علينا. نعم يعني سبحان الله تطبيق الدين. نعم جل جلال الله يعني. وشو بيقول لك الواحد يريد يهرب بيقول لك يا اخي ما بنحسن نطبق الدين نحن. يلي بيتكلم بهالكلمه كفر، لانه عم يتهم الله سبحانه وتعالى انه انزلنا شريعه ما بنحسن نطبق. لا، الله سبحانه وتعالى أنزلنا شريعة بنحسن منطبقها. بدك النسوان تزوج، بدك أكلة طيبة اشتري أكلة نعم هيك وصنعها ظبطها كذا. الدرس اللي قبل السابق كانت زوجتي حضراني، كانت اليوم بدها تحضر الحمد لله ما حضرت. نعم فأيام بتروح معي على الدرس، فقالت لي بدي أروح معك على الدرس كذا. قلنا لا امشي تعالي، راحت معي على التل. فأنا بالتل كنت عم اشرح مسألة نعم انه لما هبط سيدنا ادم من الجنه هو وامنا حواء قلنا اهبطوا منها جميعا
فيها واو الجماعة، سيدنا آدم وأمنا حواء وإبليس والأفعى، نزلوا الأربعة على الأرض. فسيدنا آدم هبط على جبل سرنديب في سريلانكا بالهند، فكل البخور والريحة الطيبة نزلت مع سيدنا آدم من الجنة رافقته. فالناس هلا منين بيجيبوا البخور؟ من الهند. اي نعم. أمنا حواء نزلت بالسعودية بجدة، جدتي وجدتك مدفونة هنيك. فأيام ناخذ معنا المعتمرين أو الحجاج نزورهم قبر أمنا حواء، هنيك عندهم عقيدة إنه ما بصير النساء تزور، وأخذوا بحديث لعن الرسول صلى الله عليه وسلم زورات القبور. طيب في أحاديث غيرها ما منع، أخذوا بالحديث. فالنساء ما ممنوع يفوتوا الرجال لجوا. فأمنا حواء نزلت بجدة. إبليس نزل بالعراق، بالبصرة، بالأبلة، بلاد الفتن. الأفعى نزلت في سجستان. فأكثر بلاد الله أفاعي. فكنت عم أضرب مثل أنا بأنه أي نعم يعني أحيانا قلت له أنا في على الصلاة الصبح، فلما في وبرجع من الجامع بحب ساوي فنجان قهوة، فمرتي ما بتقوم بتساوي لي قهوة. اي نعم. فهي كانت قاعدة بالدرس مع النسوان عم تسمع. اي نعم. فقلنا له أنا بساوي فنجان قهوة لحالي. اي نعم. فأنا عم ساوي قهوة أحيانا بلاقي فيه صراصير صغيرة، فبعمل له هيك للصرصور بيهرب. في سجستان بيلاقوا أفاعي، فمشان تهرب الأفعى بيعمل لها هيك تهرب. نحن ما نشوف أفعى لتلاقينا اي نعم كانوا رجلينا فيها راسورات عم ننط لفوق وننزل. ايه. فاللي كان معازمنا على الغداء وقتها هو بيطبخ، وطبخ الزلم أطيب من طبخ النسوان. فعملنا أكلة. اي نعم. شو قالت لمرته هن بالدرس بالجامع؟ قالت لك جوزك بيطبخ وبيجلي وكل شيء وما حكى ولا كلمة. اسمعي جوزي شان فنجان قهوة قاعد يهتني فيه. اي نعم. ايه يعني شو؟ اي نعم. يعني والله لازم هي تقوم تساوي لي قهوة. ايه ما بتقوم. إذا مسلمين بالغين مسلمين لنكاح مسلم ومسلمة. فالمسلم والمسلمة إذا بده يتزوجوا فالشهود شو بده يكونوا؟ مسلمين. اي نعم. سامعين قول العاقدين، قاعدين سمعوا زوجتك ابنتي على كتاب الله وسنة رسول الله. اي نعم. بالوكالة منها والولاية عليها. عم يسمعوا العاقد، الشهود عم يسمعوا معا، سمعانين هاد وهاد. فاهمين أنه عقد نكاح، مو بعد ما خلص العقد شو كان في بالقعدة؟ شو كان في؟ بيعة سيارة، بيعة بيت، بيعة لك شو بيعة شو. نعم. ولو كانا أعميين، لأنه الأعمى صحيح ما في نظر بس بيسمع. اي نعم. فمن بعض مشايخنا كانوا اي نعم سبحان الله يعني ما بيشوفوا، بس الله سبحانه وتعالى فاتح على بصيرتهم. يعني أحد مشايخي إمام وهلا حاليا مدير مدرسة شرعية، فمعه جرزة مفاتيح هالقد، يوم فوت أنا وياه على الجامع بيمرر إيده على أسنان المفتاح، بيعرف كل مفتاح لأنه باب. أنا معي مفتاحين. اي نعم. 20 مرة بحطهم وهو شو بدي الأحمس عليه؟ ما شو بيعرفني بالأسنان المفاتيح؟ فهن الله سبحانه وتعالى فاتح على بصيرتهم. مرة في شيخ ضرير بقرية من القرى بعث لنا خبر، إلي للشيخ حسان وللشيخ عبد الحكيم حج عثمان، بعث لنا خبر بأنه اي نعم يعني القرية اللي هو فيها يعني مو شايلينه من أرضه وتعبان معهم. اي نعم. وساكن ببيت عاطينه بيت ما خرج السكن، ويوم بيجي وقت المعاش لك هو المعاش الراكز اللي مصاري اسمه معاش لأنه ما عاش، من 10 الشهر بيخلص. فشلون لما بيعطوه اي نعم شوية قمح، شوية برغل، شوية عدس، كلهم تراب بيعطوه اياهم. فبعث لنا خبر شيخ من شاء الله تعالوا خلصونا. كانوا عاملين مولد، رحنا والله قاموا الشيخين قدموني إلي، قال أنت ألقي كلمة. إيه بلقي كلمة. وقفت والله اي نعم، وقفت على المنصة، قلنا لهم انه اي نعم بزمانه في قرية سلط عليها ثعلب هلاك، ما خلى لهم بيض، ما خلى لهم دجاج، ما خلى لهم بط، ما خلى لهم وز، كله يسرق لهم اياهم لحتى ضجوا منه على الاخير.
وتربطوا له أهل البلد كلياتهم، جمعة ما ناموا، فات بده يسرق دقوا فيه كمشوا، حطوه بنص البلد وربطوه، دقوا له عصاية بالأرض وربطوه على العصاية، وجابوا البلد كلياتها مشان تشهد محاكمته. وقعد الشيخ وقعد المختار وقعدوا هالناس، قالوا هذا شو بتقترحوا نموته؟ شلون بدنا نموته؟ المثقفين قالوا هذا شيخنا بنغلي له زيت وبننزله من اجريه شوي شوي، هو الزيت عم يغليه. شو رايك يا شيخنا؟ قال لهم اي نعم ما بيجوز، حرام. اي نعم. قال له العمال، قال هذا بالنسبه لنا اي نعم نقطعه شقفه شقفه من رجليه. شو رايك شيخنا؟ قال لهم ما بيجوز، حرام. اجوا الفلاحين، قال ندفنه هو طيب. شو رايك يا شيخنا؟ قالوا لهم، قال لهم ما بيجوز. قالوا له شيخ لا تعملنا بجوز وما بجوز، نموتوا ابشع الموتات. لقينا موته بشعه، قال له موتكم يا ابشع الموتات؟ قالوا له ايه. شلح لفته لبسها للثعلب، قال له هلا بيموت ابشع الموتات لانه صار شيخ. هلا كل سئيل بده يدق عليه الباب الساعه 2 الساعه 1 بالليل، قوم شيخي والله فتوى طلاق، قتلت انا والمراه، اي نعم بدنا نطلق. تعال شيخي قرايبيني في عنا موته بدك تروح معنا على العزاء. تعال شيخنا في كذا، اي نعم، ولا في معاش مثل العالم ولا في شيء، والله ليموت ابشع الموتات. قلت لهم والله ثم والله مرتين تكنيس المدينه المنوره تكنيس المدينه المنوره للشام بريشتين، وحفر بيرين بإبرتين، وغسل عبدين أسودين حتى يصبحا أبيضين، أهوى من قعدة فهيم مع بهيم دقيقتين. قوم شيخي قوم، قلت له قوم قوم امشي. اي والله اجوا الناس، لا يا شيخنا مشان الله كذا، اي نعم. لك طيب ديروا بالكم على الشيخ. اي نعم سبحان الله، بتلاقي الشيخ اذا راكبين سياره بيطحشوا علينا العالم، اذا ماشيين بدنا نبعد لون اي شغله الشيخ. اي نعم صاير فيه يعني اي نعم شغل دروشتي. بعدين طيب اعطونا الميكروفون قبل ما نجي نعطي درس. لا سبحان الله. او فاسقين، بصح انه الشاهد على النكاح يكون فاسق، لكن لذلك لما بنعقد العقد شو بنقول نحن؟ اي نعم وكل واحد يستغفر الله، فيبلش الشاهد استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه. اما عند الامام الشافعي اشترط انه الشاهد يكون عدل. شو يعني عدل؟ يعني ما بيطلع بالشارع بلا طاقيه، يعني ما بيطلع صوته على الشارع في بيته، يعني ما بياكل سندويشه هو ماشي بالشارع. وين احيانا بتلاقيني كامش سندويشه بورزان هالطوله هيك ونازل فيها، اي نعم عم اكلها وانا ماشي على الرصيف. ايه او بالبيت بتلاقي ايام نعمل قتاله بالبيت، بتلاقي من الشباك طالع الشحاحيط وطالع الابائيب وطالع، اي نعم. اي عداله؟ اي ما في لا عداله، واللي بتسقط عدالته ما بترجع. مره احد مشايخي عم اكل خبز مشروح مأمر، قال له سيدي تاكل؟ قال لا. قال له تسقط عدالتك؟ قال لي لا ساقطه من زمان بس مو جاي على بالي اكل. اي نعم. فعند الامام الشافعي بده يكون عدول. منين بدنا نجيب شهود عدول؟ منين بدنا نجيبهم شهود العدول؟ شاهد العدل شاب نشأ في طاعة الله، قرأ الأحكام من صغره ومشي عليها. منين بده يجيبوا هذا؟ معناته على الحالة ما حدا بيتجوز. أصبح الزواج كلياته على أنهي مذهب عم يصير؟ على مذهب الإمام أبو حنيفة. هلا الطواف حول الكعبة، اي نعم الطواف حول الكعبة الناس بتطوف على مذهب أبو حنيفة، لأنه لمس النساء بينقض الوضوء. فإذا بتطوف على مذهب الإمام الشافعي ما بتلحق تطوف، شوطين بيروح الطواف، 3 أشواط بيروح الطواف. فأحد المشايخ عنا، اي نعم سمعت يعني كان في شيخ عنا بجامع الشيخ محي الدين بالقراءة ما في مثل حكايته بنوب، يعني بالقراءة لا قبله ولا بعده. فحب انه شافعي المذهب، حب يطوف حول الكعبة على مذهب الإمام الشافعي. فاي نعم حط ايديه تحت باطه هيك مشان ما يدق ولا بامرأة، حط راسه بالأرض وبلش يطوف 6 أشواط طاف.
الشوط السابع لسه ما بلش فيه، اجت امرأة مصرية قالت له يسعد لي هاللحية ما أحلاها، ونقشته بوسة للشيخ، وطار الطواف وطار الشيخ. هذول يعني الناس على دروشة. والله أنا مرة واحدة باستني نعم بسوق الجمعة، ما توقعت تبوسني، لأنه نعم مو ثقافتنا مو ديننا، يعني ما في بالعادة النساء تبوس رجال بالشارع. يعني قالت لي السلام عليكم، قلت له عليكم السلام، قربت فكرتها بدها تشاوشني. ويسعدك ربي، شعر راسي وقف على حيله، وبلشت الناس بالشارع يضحكوا. شو شيخ؟ قالوا لي شو خير ان شاء الله، شو ها؟ والله ما بعرف، يعني شو هالحاله، والله ما بعرف ليش هيك صارت معي. فاحيانا يعني الناس على الدروشه يعني بظنوها ما فيها شيء. مره بجامع مقام الأربعين وحده قالت لي سيدنا رح اتوضا واطلع بوس ايدك. قفلت الباب على حالي من تحت مشان ما اطلع. شو بدها تبوس ايدي وهي موضايه؟ يعني طيب هي شو مفكره؟ هي مفتكره انه نحن اهل الله، انه نحن واحد هلا بهالكم يوم هي الله يعافي له ابنه، وابنه بالمشفى، قالوا له الناس انه اذا الشيخ فتحي بيقرا له رقيه بيطيب، وما في الا بدق لي تليفونات، شيخنا ان شاء الله تعال مشان تقرا له رقيه. لك يا بده مين يرقيني انا؟ انا عايف حالي لحالي. اي نعم، يعني روحي عم تستنى شهر ونص هلا، وين جاي تتبلاني تقول لي تعال لك يا سيدي. قلنا له بالليل شو رايك بالليل بقيام الليل هيك بدعي له. لا لا لا، بدك تجي ترقيه وتحط ايدك على راسه. والله ما احسن تروح. مدري مين. اي نعم، قال له الشيخ اذا كان الشيخ بيقرا له بيطيب. اي نعم، من اللي هالدلاله على الله سبحانه وتعالى. يعني ما عندي هذيك نعم المكانه عند رب العالمين اني والله اقرا على واحد يطيب. كثير من الناس بيجي يدعي لنا شيخ. اي نعم ادعي لنا. انا شفت واحد مره هيك قال له لشيخ، قال له ادعي لنا سيدي، قال له الله يعافيك، قال له خلص طبت راح. نعم. هو لا طاب ولا شيء. فاسقين نعم عند ابي حنيفه بصح، فاسق تاب او ابني الزوجين. مرة كنت قاعد أنا نعم عند شيخنا عم أدرس، إجا واحد قال له للشيخ، قال له شيخنا نعم أنا يعني وقع مني يمين طلاق على زوجتي وبدي أكتب كتابي عليها، في مجال تطلع معنا؟ إي والله. الشيخ طلع بين الطلاب قال لي روح معه أنت. طلعت أدحت مشوار لروس جبال لفوق، ما وصلت حدا لحدا. فتنا على البيت، كنا لسه الكتاب بالبدايات عم ندرسه. اي نعم. اجت والله قعدت زوجته لبسها غطى الصلاة وخراط الصلاة، اولادهم موجودين. قال لي بصح اولادي انه اي نعم يكونوا شهود على العقد؟ قلت والله ما بعرف، الافضل تجيب لي شهود من برا. راح لقى الزبال برا جابوه، ماشي حاله. شو الزبال؟ كان شيخنا يقول يا ولدي نحن الزبال، نحن عم نكب زباله، هذا عامل تنظيفات. راح جابوا اجا مدري انا بياع مازوت مدري شو كذا. نعم جابوا، طلع يعني شهود وكتب كتاب مطنطن. اي والله. اعطاني 100 ورقه، وكانت ال 100 ورقه وقتها شغلي. انا افتكرتها للشيخ. رحت لعند الشيخ والله، قلنا له سيدي الرجل اعطاني 100 ليره خذ. قال لي هي 100 ليره لك. شو قلت؟ قلت له انا زلمه تعيب شغيل ما باخذ مال من حدا. قال لي لا هي 100 لك. والله رحت دورت على الزلمه لقيته. قلنا له تعال. قال لي شو في؟ قلت له مشان 100 ليره اللي اعطيتني اياها. قال لي ما عجبتك يعني؟ لك شو ما عجبني؟ قلت له لك ما بدي اياها. قال لي يعني تاخذ وحده ثانيه؟ لك خدها ما بدي اياها. قلت له ما بدي 100 ليره. اي نعم ما بدي 100 ليره. فسبحان الله، يعني الانسان لما يكون عم يدرس عم يتعلم، ليس من الورع ان تفتي بعلم البارحه. اصحك اذا درست مساله جديده تفتي فيها، لسه ما تخمرت معك، بدها فتره عبين ما ايش تفهمها المساله مضبوط،
لحتى تفتي فيها. نعم. هلا بتلاقي واحد مثلا قاعد عنده معلم قومجي بيقعد عنده 6-7 أشهر راح فتح محل، قعد محل ميكانيكي زمان راح فتح محل، وهيك المشايخ كمان بيقعد بالدرس كمان. نعم 6-7 أشهر ما بلاقي له، لبس لفه وراح بقى نعم يدرس ويفتي مثل ما بده. مثل ما عم نسمع هلا فتاوى الطلاق يا لطيف. نعم مرة كنت قاعد عند قرايبيني، رن التليفون مع قرايبي، حكى مكالمة، قال لي شيخ بدهم يحكوا معك. خير ان شاء الله. رجل قال لي شيخ مشان الله بوس ايدك، ايدي بزنارة. شو بك؟ قلت له. قال لي والله طلقت الزوجة وزعلان منها وكذا نعم، وصاروا 4 طلقات، كانوا 3 وصاروا 4، فبدنا نرجعها. شو ترجعت له 4 طلقات؟ ايش في 4 طلقات؟ اي والله. قال لي شيخ. قلت له روح مع السلامة، الله يعوض عليك بالمرة. شيخنا إلنا أولاد، لك روح. أعطيت تليفون لقرايبي، في شيخ قاعد جنب مني. اي نعم. قال له للزلمة، قال له رح أعطيك للشيخ الثاني. أعطاه والله التليفون. قال له طلقت، قال له هالمرة رح أمشي لك إياها. والله حلوة. لك شو تمشي له إياها؟ لك إن شاء الله نحن اللي حطينا الحلال والحرام، اللي حط الحلال والحرام الله سبحانه وتعالى. نحن كل شغلتنا انه منبين للناس احكام رب العالمين لما بنعرفها، اما كثير مسائل ما بنعرفها. او ابني الزوجين بصح، او ابني احدهما، الزوج عنده صبي والزوجة عندها صبي، شباب فوق البلوغ وعاقلين بالغين. نعم. فلذلك بيكونوا شهود على ايش؟ على الزوج والزوجة انه زوجوا بعضهم. والأصم لا يصلح شاهدا في النكاح، هذا هو الأطرش بالزفة. اي نعم. ما بيعرف شو الحديث كان. اليوم واحد عم يسلم علي، قال عم يتفرج على الفيديوهات تبعاتي، هو أخرس. طيب شو عم تفرج عليها يعني ما عم تفهم عليها شيء، بس انت شايف شكل شيخ عم يحكي. اي نعم. نعم سبحان الله، الناس مبسوطين على الفيديوهات، انبسط هو الثاني. نعم. ولا النائم كمان شغيل. نعم تعيب، قعدنا بدنا نعقد قام غفلوا، 2 الشهود غفلوا، ما صح عقد النكاح. ولا السكران الذي لا يعي ما يسمع. هلا الخمر اسمه خمر. هلا المرأة بتلبس خمار على وجهها، خمار بمعنى مغطية وجهها، والخمر بيغطي العقل، فلذلك اسمه خمر لأنه بيغطي العقل. والمرأة بتلبس خمار منه نعم مغطي وجهها. امرأة سافرة بمعنى بترفع عن وجهها. امرأة حاسرة معناتها لا على وجهها ولا على راسها. والسفر سمي سفرا لأنه يسفر عن أخلاق الرجال. الناس بالسفر بيبين وجهها الحقيقي، تعرف نعم بالسفر شو هي الزلم. أنا مرة كنا نعم بالمدينة المنورة رايحين على الحج، فزرنا أول شيء المدينة بعدين رايحين على مكة. بتفاجأ بأنه 2 ومتخاويين، ومن أحلى ما يكون واحد متحطط على الثاني عم يبكيه هو وزوجته. طيب يعني معناتها زلمة مو تمام، زلمة نعم سبحان الله عنده 3 و4. فالسفر ليش سموه سفر؟ لأنه يسفر عن أخلاق الرجال، وسموها سفرة. هلا لما نقعد بناكل شو بيقولوا؟ كسرت السفرة، هاتوا السفرة. ليش سموها سفرة؟ لأنه كانت تجي أول شيء صينية ومغطاية، لما يحطوا الصينية يكشفوا الغطاء عنها، فأسفرت عما بداخلها. منشوف ساعتها الأكل اللي حاطينه. نعم. فمرة قاعد رجل على مجلس خمر، نعم، وهو ومعه ناس عم يشربوا خمر، فدخل واحد مبين على انه ذو هيئة،
استحوا منه، قاموا غطوا ايش؟ الطاولة اللي في عليها خمر. قعد الرجل بيناتهم سكت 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 سكت. فسألوا هذا اللي قاعد يعني هذا كبير القوم، سألوا قال له ما عرفتنا على حضرتك؟ قال له أنا عمك الحاج الشيخ السيد علي. قال له أهلا وسهلا ومرحبا. بعد شوي قال له في بيني بينك مصاهرة؟ قال له لا. قال له في بيني بينك قرابة؟ قال له لا. قال له أنت أصبح مو عمي الحاج الشيخ السيد علي، أنت الحاج الشيخ السيد علي. قال له نعم. بعد شوية قال له أني سنة حجيت؟ قال له والله ما حجيت. أصبح أنت مو الحاج الشيخ السيد علي، أنت الشيخ السيد علي. قال له نعم. بعد شوية قال له أنت خطيب بأنو جامع؟ وين بتصلي إمام؟ قال له والله أنا أي نعم يا دوب بصلي بالجامع أو ببيت. قال له أنت مو الشيخ السيد علي، أنت السيد علي. قال له نعم. بعد شوية قال له وين الوظيفة اللي مستلمها؟ وين أنت؟ قال له والله مالي مستلم وظيفة. أصبح أنت مو السيد علي، أنت علي. شو بتشتغل؟ قال له والله ببيع زيت. أنت تبع علي يا عمي بياع الزيت. إي نعم. فأحيانا الإنسان بيعطوا نفسهم إيش والله فلان. إي نعم. مرة واحد عم يراسل على التليفون عم يحكي معي، فقال لي أنا الأستاذ فلان. شو الأستاذ؟ حدا يقول عن حاله أستاذ يا رجل؟ قال لي مشان تعرفني ما في داعي تقول عن حالك أستاذ. أنا دخلت أوقاف إحدى الأوقاف فت عليها، فمشان أن يكون عنده معلم مدرسة وخطيب جمعة، ففت لعندهم. إي نعم. قام أعطاني ورقة مشان أكتب عليها إيش بقى الطلب. قال لي اكتب مقدمه الشيخ فتحي صافي. كتبت مقدمه فتحي صافي. قال له تبع الذاتية لمدير الأوقاف. قال له سيدي ما كتب الشيخ فتحي صافي. اجى تبع الذاتية طلع قال لي ليش ما كتب شيء؟ قلت له والله نحن نقول حالنا مشايخ، إذا أنت بتشوفني شيخ كتر الله خيرك، أنا فتحي صافي. على التليفون لما برد فتحي صافي، أي شغلة بكتبها فتحي صافي. قال لي بس أنت شيخ. قلنا له سيدي على وراء هيك. بعدين عنا بالشام اللي يقول عن حاله شيخ نزل رصيده للصفر. أنا فتحي صافي. والله جاب ورقة جديدة هو كتب بإيده الشيخ فتحي صافي، مقدمه الشيخ فتحي صافي. بعدين قال لي كمل الترويسة أنت. أي نعم. فما في داعي الواحد يعني يعطي حاله هيك شغلة ويصدر. أي نعم. في ناس تحب تقعد بالصدر مثل السعلة. أي نعم. تلاقيه بالصدر قاعد على طول. فت مرة أنا والشيخ حسان الله يذكره بالخير على مجلس مشايخ قاعدين وطلاب شريعة، ما لقيته اللي قاعد وين بالعتبة. يعني ما بدي اقعد بالصدر بس على الأقل يعني على جنب. قلنا له سيدي هون. قال لي هلا ببلش النقاش بين المشايخ، إذا بينت أنا أعلم منهم بده يحطوني بالصدر، وإذا هن أعلم مني ما تعديت على محل حدا. بدأ النقاش رفعوه على الصدر. هنا ف يعني مو ضروري الإنسان. هلا إذا كان مثلا واحد عم يضيف شاي أو قهوة بالغرفة، شو بيقول لك من على اليمين لو أبو زيد على الشمال؟ أي يمين يا رجل؟ أي يمين؟ بعطي وجيه القوم وعن يمينه، مو من على اليمين. بيكون قاعد على اليمين ولد بيكون قاعد على اليمين. اي نعم. واحد معتر بيكون قاعد على اليمين واحد. اي نعم. لا يؤبه له. ضيف من عنده، لا ضيف من عند زعيم القوم اللي قاعدين وجيههم، ومن عن يمينه له. قال على اليمين لو ابو زيد على الشمال.